البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. هنايا البنات بغيت ندير واحد شوية ديال الكبده ديال الدجاج وبغيت نشارك معكم ان شاء الله الطريقة ديالتي. هنا عندي شوية ديال الملحه على حسب الذوق. هنا البنات عندي شوية ديال الثومه بودره، الا كانت كتوفر، ما عندكمش بودره ثومه ديروا الثومه جوج رويصات ديال الثومه. صافي البنات، وعندي هنايا شوية ديال الكمون، شوية الكمون تقريبا واحد معلقه صغيره، شوية ديال زيت الزيتون غير شويه، وغادي ندير شوية الزيت الاخر نخلطهم وغادي نخليها تشحر واحد شويه. المهم انتم معايا ان شاء الله حتى الاخير تشوفوا الطريقة كيفاش دايرة. والبنات هنايا شوية البزار. هنايا البنات من بعد ما بدات كتقلى طلقات ديك الماء ديالها، صافي غادي نزيد عليها هنايا واحد، صافي هنا غنزيد عليها واحد جوج بصيلات من بعد ما شحرتهم بوحدهم مع مليحة وشوية تاع البزار. وعندي البنات هنا واحد ثلاثة المطيشات صغار حكيتهم، صافي وغادا نخليهم كلشي يتشحروا مزيان حتى طيب هاد الكبده اللي عندي. ها انتم البنات هنا زدت رويس تاع المعلقة ديال الخرقوم، رويس المعلقة ديال السكينجبير والكمون. صافي البزار راني درتو في الاول. البنات اللي كيبغي الهريسه يدير معلقه صغيرة ديال الهريسه ومعلقة عامرة البنات ديال التحميره. صافي هنا البنات بعد ما درت ديك العطريه كاملة غادا نخليها تشحر مع هاد الكبده، وما كنديروش الماء نهائيا، راه غير الكبده كتطلق الماء ديالها. صافي ان شاء الله خليو الطاجين ديالنا يطيب حتى ان شاء الله الاخير، ونزيدو شوية ديال المعدنوس. هانتوما معايا ان شاء الله حتى الاخير. نتوما البنات الكبده ديال الكبده بدات كتشحر كما كتشوفوا. صافي هنا كنديروا شوية ديال القزبر شوية المعدنوس. هنا البنات من بعد ما وجد الطاجين ديالي ها كيفاش كيجي رائع. نتمنى من الله تجربوها وكتجي صحية، نال الاعجاب ديالكم.